ليلى عندها بيزنس صغير، محل كيك. قررت تعمل إعلان ممول لمشروعها، وبصراحة كانت متوقعة يجيب مبيعات كبيرة، خصوصا إنها بتقدم خدمة كويسة ومتميزة عن كل منافسيه. لكن بعد ما عملت الإعلان اتفاجئت إن الإعلان شغال وبيصرف، لكن مفيش مبيعات. خليني ببساطة أقول لك ليه. في 3 مشاكل ممكن يكونوا سبب إن إعلانك يسحب فلوس لكن بدون نتائج حقيقية. أول حاجة، الاستهداف الغلط. إنك تستهدف شريحة مش مهتمة بالمنتج هيخلي إعلانك ما يحققش مبيعات. علشان كده لازم تتأكد من الشريحة اللي أنت بتستهدفها، من حيث السن، الاهتمامات، السلوكيات بتاعتها، كل حاجة. الحاجة التانية، المحتوى الضعيف. النص أو الرسالة أو الجملة الإعلانية المصاحبة للبوست لازم تكون جذابة ومقنعة وأسلوبها بسيط ومش ممل. ده هيساعد كتير إن العميل يفهم أنت عاوز تقول إيه. تالت حاجة، التصميم الباهت. شكل الإعلان اللي بيظهر قدام الناس من حيث الألوان، الفيديو، الصور، الخطوط، لازم التصميم الإعلاني يشد الانتباه من أول مرة. علشان كده ليلى قررت تتعامل مع بيكسل، لأننا بنهتم بكل التفاصيل، من التارجت للمحتوى للتصميم، علشان إعلانك يوصل صح ويحقق نتائج. أنت كمان لو هدفك تكبر البراند بتاعك، ما تضيعش وقت، وزورنا في مقر شركتنا أو تواصل معنا واتساب.